السلام عليكم الدراري. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش كيتانستالا كالي لينكس. من بعد ما كنديماريو بالكلي يو اس بي ولا سي دي دانستالاسيون كطلع لينا هاد لاباج وكنكليكيو على جرافيكال انستال البروميي شوا. اما تتكليكي الا عطاوك لا سوري تتكليكي ما عطاوكش راه كدير اونطري. فهنايا عطاونا نستيو اللغة دير اللغة اللي بغيتي نتايا. هنا غادي تسيليكتي اللوكيشن على حساب فين ساكن نتايا. حنا بالنسبة لنا كاين في افريقيا في المغرب، غادي نديرو افريكا. وديك الساعة تمشي تختار البلد ديالك، موروكو. كاينه من الاحسن هنا في الغالب ما تعطيكش الشوا ديال بلادك، قليل فاش تلقى بلادك. المهم كدير لونجلي ولا الفرونسي على حساب اللغة اللي كتقنع. هنا بالنسبة للكلافي كيفاش بغيتي، واش فرنسي ولا انجليزي، واش ازيرتي ولا كويرتي. عندك ازيرتي تدير فرنش، عندك كويرتي تدير انجليش. هنا هاد القضيه تتعب فيها بزاف الدراري. انه توصل هنا تيقول لي راه خصو يدير الكلي دانستالاسيون، هو اصلا دايرها تيقول لي راه ما لقاهاش. فهنا بشكل بسيط تحيد لا كلي ديال الانستالاسيون ولا السي دي وكتعاود تردو، كديبرونشي وتبرونشي باش كيديتيكتيه ويدوز لك ليطاب الثانيه. فهادشي اللي غادي ندير انا دابا، نحيد لا كلي ونعاود نردها، ندير يس وغادي يدوز. اوكي دابا راه داز. فهاد ليطاب هادي تيبدا تيديتيكتي الهاردوير، تيبدا يديتيكتي كاع لي زيكيبمون اللي كاينين باش ديك الساعات دوز لانستالاسيون. هاد لي ميساج الاولين من الاحسن تيفيتيهم، ديما ديرو نو ودوزو. حنا بغينا نانستاليو حتى من بعد فاش يطلع لنا سيستيم، وديك الساعات نقدروا نانستاليو فيه ونديرو فيه اللي بغينا. وهنا تيديتيكتي لا كارت ريزو، كيديتيكتي كلشي كما قلت لكم. فهنايا فيما ديتيكتا شي حاجه ديروا جو باك ورجعوا للور. راني دابا كاع نبدا ندير كونتينيو وكذا، بيبدا تيعقد لك يقول لك عطيني السميه ديالها، عطيني الكود، عطيني داكشي. نخليو حتى الاخر نديرو جو باك ونرجعوا. الحاجه اللي مهمه هنايا كاينين جوج، هو انني نعطيه المود باس واللوغين والبارتيسيونمون. هادو هما اهم حاجه اللي تكون في الانستالاسيون ديال كالي لينكس. الا ما كانش هادو راه ما غاديش يتانستالا لك، اولا تيتانستالا ومن بعد تلقى فيه مشكل. فهنا كاين بزاف ديال لي كونفيغوراسيون كي قلت لك هادو هما اللي مهمين، اليوزر اند الباسورد. هذا مهم بزاف، الا ما درتيهش غادي تدوز انستالاسيون، دوز كلشي حتى تيبي تلونسا الكالي لينكس ويقول لك يلاه عطيني اللوغين ومود باس. فاش بيت انت اصلا ما درتيش وما عرفتيش شنو هو ما يبغيش يدخل لك. يعني هذه مرحله ضروريه، كدير لوغين اللي هو هذا نديرو حنا سوف، ونديرو المود باس. سموحات على هاد الفوكيس راه مبرزط، هاد الكاميرا اللي في هذاك الفوكيس يبدا يمشي ويجي. المهم انا راه كنعاون بالصوت ديالي باش غادي تفهموا كلشي. هنا غادي نديرو المود باس باش غادي ندخلو هاد المرحله كي قلت لكم راه مهمه. الا ما درتيهاش دابا من بعد غادي تلقى مشكل انك ما تقدرش تدخل سيسيون. وسير قلب تاني كيفاش تحيد المود باس والمود باس ستوندار وداكشي. صافي هنا فاش كندير لوغين دابا نسناوه باش ندخلو. هنا غادي يبدا تيطلع لك هاد الميساج ديال النيتورك، دير جو باك ورجع بحالك. هنا غادي نمشيو للبارتيسيونمون ديال الديسك، نبيو انستاليو انستال سيستيم. وديك الساعات غادي نعطيوه يبارتيسيوني وانستالي ديريكت، يبارتيسيوني اوتوماتيكمون باش نتوما تيفيتيو تبدا دير داكشي مانيوال ديما لو بروميي شوا.
الا درتي المانيول تقدر تخدم بالمانيول، ولكن خاصك تبدا تقسم الديسك ديالو نتاعك. تقدر تطيح فشي مشكل هنا كيعطينا كاع لي بارتيسيون اللي عندي في البيسي، وانت كتختار لا بارتيسيون اللي بغيتي تانستالي فيها. انا مثلا اختارت هادي اللي فيها 500 جيجا. تنختار من الاحسن دابا ندير الهوم بارتيشن. هاد الهوم بارتيشن هي اللي مزيانه، وهي اللي غادي تانستالي السيستم فيها بشكل مزيان. حتى الاولى راه تانستالا، ولكن غادي يجمع لك في لو شوا الاول غادي يجمع لك لي بارتيسيون كاملهم في بارتيسيون وحده. هانتوما كي تتشوفوا هنايا اللي انستالينا عليه هو هذا ديال 500 جيجا، وها هو شي التقسيم اللي دار، قسموا على ثلاثه: سواب والهوم ولا غاسي. ثلاثه ديال لي بارتيسيون اوتوماتيكمون. صافي تنديرو فينيش بارتيشن وتيبدا. تيقول لك هنا بانه راه غادي تفورماطا الديسك ديالو، يعني راه بيمشيو لي دوني الا كانت شي حاجه راه بتفورماطا، وانت كتقول لي يس او كونتيني. كيفورماتي لي بارتيسيون. من بعد دابا ما تفورماطاو لي بارتيسيون، دابا هو الانستالاسيون ديال السيستم راه كدوز دابا. فهنا غادي تخليو هادشي مكوشي هاكا باغ ديفو، ما تزيد حتى شي حاجه. داكشي الاخر حتى من بعد ديك انستال تول بيربوز، ديك الساعه تزيد لي تولز الا بغيتي تانستالي سيستيم ولي تولز. واغلبيه داك لي لينكس كاع هادوك الادوات راه فيه ديجا، فيه مانستالين كاع دوك الادوات اللي غادي خصوك تجيو الهاكر. المهم داكشي ديال الاختراقات وداكشي راه ديجا كاينين فيه. فهنايا تيقول لك غادي نكريي واحد لا بارتيسيون. يعني مثلا هنايا الا كان هاد البوت لودر، بالنسبه لهاد البوت لودر تيقول لك انني غادي نكري واحد البوت لودر في حاله عندك جوج ديال لي سيستيم. مثلا في اغلبيه تكون عندهم الويندوز وكيبغيو يزيدوا هذا معنا دابا كان انستالي في الغيال ما ديالش الفيرتويال. فهذاك اللودر هو اللي تيخليك خصو تجي تانستاليه باش في الديماراج يعطيك واش بغيتي الويندوز ولا بغيتي كالي لينكس. فهنايا فاش كدير تانستالا صافي تيقول لك الانستالاسيون راه دازت. صافي دابا تيفينيشي لانستالاسيون. وبالنسبه للانستالاسيون ديال كالي لينكس تقريبا من ربع ساعه حتى نص ساعه على حسب البيسي ديالك، على حسب السرعه ديال الحاسوب ديالك. فهنا كتجي ليه رو ديماري كيترو ديماري. هذا هو البوت لودر اللي قلت لكم. ها هو عطينا الكالي لينكس في البروميي شوا، والويندوز 10 في التروازيام شوا. يعني هنا كنختاروا باش بنخدموا واش كالي لينكس ولا الويندوز 10. فمن الاحسن انكم ديروا هذاك البوت لودر، راه تيعطي لك هو في الانستالاسيون كتكوشي وكدير ليه وي وكيدوز. فهنا غادي يتلونسا السيستيم ديالنا بعد ما تانستالا. هذه هي ليطاب اللي قلت لك. فهو الكالي لينكس فاش كيتلونسا تيقول لك عطيني اللوغين مود باس. الا ما درتيش في الاول كتحل فيه دابا في هاد ليطاب هادي. فهنايا راه درنا شوف اللي درنا في الانستالاسيون مود باس. ها هو راه غادي يدخل. فهو السيستيم دابا ديالنا راه تانستالا مزيان. انت هما كاع دوك لي لي زوتي وكاع داكشي راه انستالي كلشي هو هداك. كما تتعرفوا الكالي لينكس راه هو التحديث ديال الباك تراك. الناس اللي القدام اللي كانوا تعرفوا الباك تراك، فهو التحديث ديال الباك تراك. هذا الكالي لينكس 2020 اخر اصدار ديال الكالي لينكس. هو لافونتاج اللي فيه ماشي بحال الباك تراك. الباك تراك قديم واي تولز بيتي خصك تمشي تيليشارجيها وتبقى تقلب. هذا كاع دوك لي تول اللي غادي انت تحتاجهم فهما حاطينهم لك ديريكت، خصك تدخل وتخدم. بالنسبه للناس اللي كيخدموا بكالي لينكس، وانا كنصحكم بهذا الكالي لينكس. فهو راه مزيان وفيه بزاف ما تعرف وممتع. واحد كما تعرفوا حنا عزيز عندنا دوك الاختراقات وقلب هنا ودير هنا، فهو راه ممتع بزاف وتقدروا تستافدوا من شحال من حاجه فيه.